بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم إخوتي الطلبة، كيف حالكم؟ كيف الصحة؟ درسنا اليوم 86، وموضوع درسنا الساعة. الساعة بمعنى گھڑی، فكيف نقول 8 بج رہے ہیں، 10 بج رہے ہیں، واب کیا وقت ہو رہا ہے؟ فمثل هذه الجمل بالعربية كيف نأتي بها وما هي وكيف نستخدمها ونستعملها في كلامنا؟ فتعالوا نتعلم هذه الجمل المتداولة والمفيدة. بسم الله الرحمن الرحيم. الساعة. حوار. عامر: عفوا، معاف کرنا. كم الساعة الآن؟ الآن كم الساعة؟ الآن كم الوقت؟ ما هو الوقت الآن؟ ما هو الوقت الآن يا أخي؟ فقال كامران: لا بد أنك مستعجل. لا بد أنك مستعجل، لذلك تسأل عن الوقت. أنا عرفت بسؤالك أنك مستعجل. أنا عرفت بسؤالك هذا. لا بد، ضروری ہے، انک مستعجل، آپ جلدی میں ہیں. الساعة الآن، ابھی جو وقت ہو رہا ہے. الثامنة تماما. الثامنة، 8 بج رہے ہیں، تماما، مکمل طور پر. طیب، لا نقصان ولا زیادہ. لا بد انک مستعجل. الساعة الآن، الثامنة تماما. ثم قال: حسنا، بہت اچھے. الوقت ما زال مبكرا. الوقت ما زال أي ما زال الوقت مبكرا. لو نأتي بالجملة فنقول ما زال الوقت مبكرا، ابھی بھی دیر نہیں ہے. کما نقول ابھی دیر ہے، ابھی دیر ہے، یعنی وقت کافی سارا ہے، ہم نے 9 بجے جانا ہے. فالآن الساعة الثامنة فما زال الوقت مبكرا. فهناك أنتم درستم ما زال، ما برح، من فك، كل هذه الأفعال أفعال ناقصة فيها معنى الاستمرار. استمرار کا معنی پایا جاتا ہے. فقال ما زال الوقت مبكرا. فقال كامران: متى يبتدئ دوامكم؟ ابتدأ يبتدئ. نحن درسنا هذا الفعل في دروس ماضية. ابتدأ بمعنى متى يشرع، کب شروع ہوتا ہے، ابتدا کب ہوتی ہے. متى يبتدئ دوامكم، دوام کی ابتدا کب ہوتی ہے. دوام بمعنی پڑھائی کا جو پڑھائی کا دورانیہ ہے. دوام بمعنی دورانیہ پڑھائی کا، یعنی من الساعة السابعة، صبح 7 بجے سے، إلى الساعة الواحدة، دوپہر 1 بجے تک. هذا هو الدوام، ندرس في هذا الدوام. متى يبتدئ؟ فقال: يبتدئ دوامنا. يبتدئ أي يكون مبتدئا دوامنا في الساعة الثامنة، 8 بجے، والنصف صباحا. طيب، هكذا. النصف صباحا، صبح 8:30 بجے ہمارا دوام، دورانیہ پڑھائی کا شروع ہوتا ہے. فقال كامران: متى ينتهي الدوام؟ ومتى ينتهي؟ فقال: الدوام الصباحي. الدوام الصباحي ينتهي في الساعة 12:10 ظهرا. طيب، الدوام الصباحی، صبح کا جو دوام ہے، دورانیہ ہے، ينتهي في الساعة 12:10، 12 بجے دوپہر میں ختم ہو جاتا ہے. فقال كامران: وهل هناك دوام آخر؟ کیا وہاں پر کوئی اور بھی دورانیہ ہے پڑھائی کا؟ فقال عامر: نعم، عندنا دوام مسائی. مسائی یعنی ظہر کے بعد بھی 2 بجے سے لے کر 5 بجے تک، یہ بھی ایک دوام ہے، دورانیہ ہے. عندنا دوام مسائی أيضا مسائی صباحی بينهما فرق قليل. فقال كامران: في أية ساعة يبتدئ دوام المسائی ومتى ينتهي؟ أخبرنا هذا أيضا. آپ نے صبح کا تو بتا دیا، شام کا بھی بتا دیں. متى يبتدئ ومتى ينتهي؟ فقال عامر في هذا: يبتدئ في الساعة 2:15، 2:15. يبتدئ في الساعة 2:15 بعد الظهر، وينتهي في الساعة 5
إلا ربعا یعنی 4:45 هكذا. خامسہ إلا ربع 5 بجنے میں ربع یعنی 15 منٹ کم. فقال کامران اما دوامنا ہمارا جو دورانیہ ہے پڑھائی کا فمن الساعة الثامنة صباحا إلى الساعة الواحدة ظهرا من غير توقف من غير وقفة من غير توقف معناه من غير وقفة. فقال حسنا نلتقي على خير إن شاء الله سوف نلتقي على خير فيما بعد هذا الحوار يكفي. فقال كامران إلى اللقاء الآخر إلى الجلسة الثانية بعد هذه إن شاء الله وفي أمان الله أي وفي حفظ الله وأمانه حفظكم الله. هذا يكفي. وممكن سنأخذ هذه التمرينات كذلك فتستطيعون أن تجيبوا عن هذه. مثلا أجب عن الأسئلة التالية أجب عن الأسئلة الآتية التي تأتي منتفعا انتفع وكذلك مستعينا من الحوار السابق الذي درستم ومراعيا معناه وأنتم تراعون وتنظرون في تغير الضمائر. فقال كيف سأل عامر كامران عن الوقت كيف سأله وما هي العبارة التي سأل فيها عن الوقت. فقال ما هو رد عامر عندما أخبره كامران بالوقت. فعامر كيف رد ما هي عبارة عامر اذكر وأنتم درستم فوق في الحوار السابق. ثم كان السؤال متى يبتدئ دوام عامر. طيب وهو ذكر دوامه في المدرسة فأذكر دوامه كذلك. فقال هل لدى عامر دوام غير الدوام الصباحي. نعم عنده دوام آخر غير الدوام الصباحي وهو الدوام المسائي موجود عنده. فقال ما هي أوقات الدوام المسائي والصباحي لدى عامر اذكر هذه كذلك. ثم السؤال السادس ما هي أوقات الدوام عند كامران. فالدوام يختلف مختلف ہے فالدوام يختلف عند عامر وكامران بينهما اختلاف بسيط. فأنتم تخبرون عن هذا الدوام. بارك الله فيكم جزاكم الله خير. هذا يكفي. سندرس بعده إن شاء الله درسا مفيدا آخر والسلام عليكم.